السلام عليكم. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن امراض الكلى وايه هي مسبباتها. امراض الكلى ممكن تيجي بسبب حاجات كتيره جدا زي مرض الضغط ومرض السكر، ممكن تكون اسباب وراثيه، ممكن تكون عيب خلقي الانسان مولود بيه، ممكن يكون نتيجه الميه نفسها فيها ما يسمى بالرصاص او الزرنيخ او حاجات بتبقى سامه للكلى، ممكن يكون نتيجه السمنه المفرطه، واحد وزنه زياده شويه ياثر على الكلى، ممكن يكون بسبب المسكنات، لو واحد بياخد مسكنات عمال على بطال على طول المسكنات ممكن تأثر على الكلى. طبعا لو بياخد بعض المهدئات زي الليثيوم ممكن تأثر على الكلى. الكلام ده طبعا لو اتاخد لمدة كبيرة او جرعات كبيرة بتأثر طبعا على الكلى. ممكن يكون في عدوى في الكلى بكتيريا بتسبب آثار جانبية على الكلى. ممكن يكون في انسداد في الكلى بسبب الحصوات اللي بتتكون في الكلى او بسبب تضخم البروستاتا اللي موجود في الرجال. ايا كان السبب، فلو واحد عنده مشاكل في الكلى لازم يخلي باله من الاسباب دي كلها، ولو عنده حاجه من الحاجات دي لازم يعالجها ويخلي باله علشان الكلى تفضل سليمه. السلام عليكم.